حققنا المهم هو بلوغ الدور النصف النهائي، لكن كان بالامكان افضل مما كان. كنا في مستوى الحدث، ملاعبيه ومسؤولين وجمهور، ان شاء الله ربي يوفقنا واحنا قدمنا وان شاء الله نزيدوا نقدموا. هذا شرف كبير لكرة السلة التونسيه، لكرة السلة بصفاقس. Capable انا نعملوا خير من هكا برشا. Malheureusement ثم des séquences صغار de jeu حكموا في اللعب، هذوما هما ماتشات ال basket يتلعبوا على les détails من الاول للاخر. L'arbitre بصراحة ما كانش برشا في المستوى، انه ثم برشا كور كنا نستحقوهم نحاهم لنا. ماهيش مشكله، حبينا نخدموا على بوديوم، كنا نجموا نكونوا في الدور النهائي، ما كناش في الدور النهائي. Nous ferons notre mieux pour être les troisièmes ونكملوا البطولة هذه بالكدا كيما بدينا كيما نكملوا. Merci beaucoup، merci الناس اللي حضرت. Malheureusement ما عندكم حتى فكرة قداش تمنينا ان نفرحوا الناس اللي جاتنا، نفرحوا الناس اللي عبت الصاله، نرجعوا ال basket، نرجعوا l'ambiance نتاع صاله ال basket نتاع قبل، نتاع 7 نوفمبر، نتاع صاله الرايد البجاوي. Malheureusement on n'a pas réussi à faire ça اليوم. ان شاء الله غدوه نعملوا اللي علينا واللي فيه الخير ربي يسهل فيه. وناس تخدم عندها 10 سنين تشارك في كاس افريقيا، des stages لبرا، برشا حاجات، مش معناها باش نبرر موقفي، mais on a commis des erreurs تحاسبنا عليهم. هذيك احكام كره السله، خسرنا، تو علينا كان نطلعوا moral البنات. Pourquoi pas médaille؟ راهي 20 سنة رانا ما طلعناش حتى على البوديوم، لا équipe nationale ولا حتى équipe. Donc اللي عملته نادي الصفاقسي رجعت الكره السلة النسائية لبلاصتها. Donc يلزمنا نشكروا الجمهور اللي عاوننا برشا، خاطر عاون برشا جوارات وزادهم في ال volonté de jeu، وعليهم كان يخدموا على رواحهم، ما زالت قدامهم برشا. Groupe صغير، يقعدوا les deux joueurs expérimentés اللي يعاونوهم ياخذوا من عندهم الخبرة كيما ثريا وزقروبه. Groupe صغير برشا، شفنا اليوم خلود العكروت 19 عاونت ب deux paniers، بارك الله فيها، اول مشاركة لها في كاس افريقيا، يعطيها الصحه، عملت عليها في demi-finale وفي pression كيما هذه 4 minutes ولا 5 minutes de jeu. ان شاء الله الجمهور غدوه ما يخيبناش. مستقبل نادي الصفاقسي انت كيفاش تشوفوا سي راس؟ والله مستقبل نادي الصفاقسي لاباس ان شاء الله. فما مدرسه الصفاقسي، في برشا لاعبات تنتمي للمنتخب. نذكر على المثال سيرين دريدي لعبت كاس افريقيا moins de 18، ايمان كمون، على الصعيد اقل من 16 سنة فما اميمة العليمي، فما عوينات، برشا لاعبات متواجدات في المنتخبات اقل من 16 سنه، اقل من 14 سنه. شافوا une expérience، شافوا l'équipe نتاعهم senior، لازم يحطوا un objectif قدامهم، pourquoi pas باش يلعبوا كاس افريقيا اخرى. Bon، باش تكون في صفاقس، في تونس، في المغرب، وين باش تكون c'est pas important، اما نحب نوصل حاجه، يلزمهم كل الفرق تحاول تشارك في كاس افريقيا باش نوصلوا لل niveau اللي حاجتنا به، خاطر à un certain moment الكره السلة النسائية بعدت شوية على ال niveau. بالمناسبة هذه يعطيهم صحه، راهم قاموا بمقابله كبيرة برشا، البنات قاموا بمقابله كبيرة برشا. العدسي النادي الصفاقسي حقق المهم ووصول الدور النصف النهائي، لكن كنا نجموا نعملوا ما خير، malgré حتى حد ما يلوم عليكم. والله كيما تشوف لعبنا الفريق هذا، malgré المرة اللي فاتت خسرنا 6 points، mais المرة هذه لعبنا لهم الند للند. الله غالب، الله غالب، الكره ما حبتناش. هذيك هي الكره. الحمد لله يا ربي وصلنا لل demi-finale، ان شاء الله ربي غدوه يوفقنا وناخذ troisième place ونطلعوا على البوديوم. Sfaxien.net معنا المصدق. قبل كل شيء نادي صفاقسي حقق المهم وبلوغ الدور النصف النهائي، لكن كنا نجموا نعملوا ما خير. صحيح كنا نجموا نعملوا ما خير، احنا حضرنا برشا للفريق هذا، لعبنا له في ال premier tour وعملنا اللي علينا، شوية غلط، الحكام كانوا ضدنا، هذه حاجة on dirait ماناش نلعبوا في بلادنا في صفاقس. مازالت عندنا troisième place، podium، médaille bronze. نركزوا اليوم وان شاء الله غدوه نفرحوا الجمهور هذا اللي وقف معنا، خاسرين رابحين واقف معنا من ال premier tour، وان شاء الله غدوه troisième place، médaille bronze. نحن اللي عملناه انجاز، كان انجاز اللي نحن وصلنا demi-finale بعد 10 سنين لعب في تونس، توصل l'équipe معناها تلعب demi-finale، معناتها خدمة كبيره. ماناش باش ناقفوا لهنا وماهيش خساره، بالعكس نفرحوا، يلزمنا نفرحوا ونكونوا فخورين برواحنا، فخورين بال staff نتاعنا، فخورين بالبنات نتاعنا، فخورين بجمهورنا. ماناش باش ناقفوا، ان شاء الله بقدره ربي غدوه troisième place لنا نحن ان شاء الله يا رب.